السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد الصلاة والسلام على مولانا رسول الله أشرف المرسلين. عندي لكم هاد الشقة للبيع، الشقة اللي كتواجد في سيدي رحال. مساحة هاد الشقة 40 متر مربع. إذا غادي تشوفوا معايا الفيديو ديال الشقة. هذا اللي كتشوفوا في الصورة مطبخ فيه جليسة، وهذا تقريبا هو الصالون. شقة صغيرة مساحة ديال 40 متر مربع، كتواجد في سيدي رحال او قريبة من البحر ب5 ديال الدقائق، باش بعيدة من البحر. شقة سفلية. هذه غرفة ديال النوم. الغرف كلهم بالبرونشمون ديال التلفازة. الشراجم راه عاليين. وهذا هو المطبخ اللي شفنا في الصورة. الشقة راه مصلوحة. المطبخ راه عنده السرجم، هانتوما كتشوفوا. على العموم هاد الشقة كتواجد في سيدي رحال، كتبعد على البحر 5 دقائق. المساحة ديالها 40 متر مربع. اللي مهتم غادي نخلي لكم الرقم على شاشة الفيديو. هنا فين كاينة الثلاجة. وهذا الباب الرئيسي ديال الشقة. الثمن ديال هاد الشقة 12 مليون قابل للنقاش. هانتوما كتشوفوا الباب ديالها الرئيسي، الباب ديال هاد الشقة او هاد الدويره، الباب ديال الرئيسي هو هذا. وهذا الحمام اللي على الدخلة ديال الباب، هذا هو الحمام. على العموم الشقة قد الثمن ديالها، الثمن ديالها 12 مليون قابلة للنقاش. اللي مهتم يتصل على الرقم اللي غنخلي لكم على شاشة الفيديو ديال صاحبة الشقة. اذا بارطاجيو الفيديو للناس اللي كيقلبوا على شقق في هذا المستوى وبهذا الثمن. اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. اللي بغى يوضع عقار في القناة للبيع ما عليكم الا اتصلوا بالرقم 0645 43 98 04. وحظ سعيد للجميع، الى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.